لك انا بساطور صرت من ضرب شبريه بالشام كلها، واليوم يا قاتل يا معتول. عم مالي ساحي، بتعرف ليش؟ لأنك حرامي! لك ايه حرامي؟ واليوم روس كثير بدها تتكسر. راس مين بدك تكسر ولك؟ راسك اوله لك ابو شهاب. فشرتوا لا؟ لك ما في حدا بحارة الضبع بيتكسر راسه ولا حرامي. درمل من هون ولا درمي، درمل من هون ولا درمي. قالوا لي انك مثل ما صدقت. عليهم يا ارسلان. ولي على قامتي لك هلا روح خبر فؤاد. والله لخليكن تقولوا اخ شو عملنا بحالنا. انا كمان ولي على قامتي بدي اروح خبر فوزية حالي. يا شريك كلكم بعض. ارمي شبريتك هناك، ارمي شبريتك، ارمي شبريتك هناك. طولوا بالكم لنشوف آخرة الخناقة.